يا ترى الناس اللي اتحديت الدنيا كلها عشانهم طلعوا يستاهلوا التحدي ده؟ طلعوا يستاهلوا انك تبيع الدنيا كلها وتشتريهم؟ يا ترى الناس اللي اتحديت الدنيا كلها عشانهم طلعوا يستاهلوا التحدي ده؟ طلعوا يستاهلوا انك تبيع الدنيا كلها وتشتريهم؟ يا ترى الناس اللي اتحديت الدنيا كلها عشانهم طلعوا يستاهلوا التحدي ده؟ طلعوا يستاهلوا انك تبيع الدنيا كلها وتشتريهم؟